نسألك يا ربنا ويا سيدنا ويا خالقنا ويا رازقنا، نسألك يا الله أن تعتق رقابنا من النيران، وأن تبشرنا بروح وريحان ورب راض غير غضبان. اللهم فرج همومنا ونفس كروبنا واقض ديوننا واشف مرضانا وعاف مبتلانا وأصلح أولادنا وتقبل صيامنا وقيامنا، وارحم اللهم موتانا برحمتك يا أرحم الراحمين. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم.